اهي ليلى دي بقى متربيه مع امينه. وحسن متربي مع مروان برضه. انا ما باخدش منك غير التريقه وطولة اللسان. موتي فيا على قلبك زي العسل. كنت بتكلم مع ليلى واتفقت معاها اول ما تطمن على عمر ان شاء الله لازم تجيب وتيجي تقضي يوم معانا، وانت لازم تيجي معاها. اكيد طبعا. او بهات معاك الاولاد. حسن عنده ولدين يا ماما، وما يبانش عليه، اصله اصغر مني ب4 سنين كده. شكله من اللي اتجوزوا بدري بدري. انزلك اخر الشارع ده كويس ليك يا حسن؟ تمام.